مش مصدقاك. لا لا صدقيني، انا مش مصدقاك. صدقيني صدقيني. طب قول قول حد تاني. طب يعني هيفا لعبت مره معاها؟ لا ما هيفا هو بي. ده كان قبل ما اتجوزك ولا بعد ما اتجوزك؟ بعد قبل سنتين. هيفا صاحبتنا جدا، صديقتنا وساره الحمد لله. لا استنى بس، لعب مع هيفا قبل الجواز ولا بعد الجواز؟ بعد قبل سنتين. بعد الجواز. وانت وافقتي؟ اكيد هيفا صاحبتنا. ما تبصيلوش يا ساره، بصي للكاميرا. بصي قدامك. ما كنتيش قلقانه؟ ومين اللي غلب بقى، احمد ولا هيفا؟ احمد اللي مش عارفه، انا كنت مسافره كمان. يعني الماتش كان من وراها. انا كنت مسافره. وعرفتي ازاي بقى يا ساره؟ من ليبيا، صاحبتي في ليبيا هي اللي قالت لي والله العظيم. مين اللي غلب يا احمد؟ هيفا طبعا. لا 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 هي كانت مباراه، مش مباراه وديه، كانت مباراه اخويه. طبعا ما بين احمد براده وهيفا، صح كده؟ صح كده.